السبب. سني وجيتك من التعب دخان، ما تعرفني بس صدقني احبك. وشنو يونس نبي وذب ببطن حوت، انت بقلب هاي الناس ذبك. اخاف منك من انخاك مولاي، ما ادري شلونك وادم تسبك. علي شنو هالتواضع فدوى لاسمك، ابن عمك نبي وما شلت خشمك. علي وما شفتك صعب، لا شفتك الله، شفتك الله. ابو حسين الطيور فئة التم. انا محيرتني شغله بهاي الايام، ومن حقي كمسلم لازم افهم. صار سنين ادعي وكل شيء ما صار. ايش قلت لربك وسواك ابن عم؟ صار سنين ادعي، صار سنين ادعي وكل شيء ما صار. ايش قلت لربك وسواك ابن عم؟ ايش قلت لربك؟ اسف اسف، هاي زله. شي يقول له علي القران كله، بالاول بالاخير بكلها ابو حسين، بشارع بالمضيف الدله دله، بسبب تفاح ادم طاح على القاع، وانت صعدت والله انطاك سله.